يا ابن آدم فكلنا أولاد آدم. اسمك محمد، أحمد، إبراهيم، علي، كلنا أولاد آدم. يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ولا أبالي. رب العزة عز وجل يعطينا فرصة، يعطينا مهلة، أيام جميلة فيها ما فيها من كرم الله تبارك وتعالى لنا جميعا كي نكفر عن الذنوب، كي نتوب. ولكن العاصي الفاسد يظل هكذا حتى يموت ويقول ما سمعتش ما شفتش، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عمر الفاروق في أفضل منه بعد الأنبياء؟ في أفضل من الصحابة بعد الأنبياء والمرسلين؟ لا، مفيش. النبي يراه في منامه ويبشره، ولكن كان بين الخوف والرجاء دائما. هكذا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتهمون أنفسهم بالنفاق، يتهمون أنفسهم بالزلل. هو كده، اتهم نفسك وما تمنش على الله، ما تمنش على الله عز وجل. ده أنا بصوم لنفسك، ده أنا بصلي لنفسك، ده أنا لنفسك، كله لنفسك مش لله. عمر يراه النبي وهو يسقيه حليبا في منامه. قالوا بما أولته يا رسول الله؟ قال العلم. ويراه النبي ويرى قصره ويرى زوجته تتوضأ في حوض في الجنة. لمن هذه؟ النبي بيسأل الملائكة لمن هذه؟ قالوا لرجل من قريش. فيقول ظننت أنني أنا هو، أنا اللي من قريش. فقالوا إنها لعمر، عمر الفاروق. شوف مناقب عمر قد إيه، فاروق فرق بين الحق والباطل بعد 3 أشهر من إسلامه. وإيه؟ وخايف، كل ده وخايف. يراه النبي وعليه سربال يجره. قالوا بما أولته يا رسول الله؟ قال الدين يغطيه كله، كل بدنه. شوف بقى عمر وهو بيموت طعن من أبو لؤلؤ المجوسي بعد صلاة الفجر فحملوه إلى بيته. ابنه حاطط أو واضع أو رافع رأسه على فخذه، ابن عبد الله رضي الله عنه عن أبيه، يرفع رأس أبوه كده وهو بيموت. يقول ولده والله ما كنت أرى رمشا ولا شعرا، مش شايف أي حاجة من وش أبوه، كان بيمرغ لحيته ووشه في الطين والتراب خوفا من الله عز وجل. فبيقول له دعها، بيرفع راسه كده بيحطها على فخذه، دعها لعل الله أن يرى عمر فيغفر له في تلك الحالة. احنا فين؟ احنا فين؟ احنا فين؟ دعها لعل الله يرى عمر فيغفر له في تلك الحالة. صدق بصدقه وقول أنا صدقت. يصلي شوية بالليل، ده أنا صليت. في التراويح يقول لك ده أنا عملت اللي محدش بيعمله، ويروح يسمع أفلام ومسلسلات ويقضي بقية الليل، الله المستعان. أما عمر فلا، بيقول ويل لعمر ولأم عمر إن لم يغفر له ربه. يبشر النبي ويرى قصره في الجنة، ويؤول أن الدين يغطيه كله، ويقول ويل لعمر ولأم عمر إن لم يغفر له ربه. فربنا بيقول لي ويقول لك إنك ما دعوتني. ادعو بإخلاص، ادعو بإخلاص. إنما وقف في الجنازة اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز
في القنوت في صلاة التراويح. طيب بالليل قمت وصليت لوحدك كده، ولا بعد ما بتصلي بتروح وخلاص والموضوع خلص، ولا ايه؟ طيب ورجوا تاني ترجوه. حتى انت لو بتعتمر كتير، بتصلي كتير، بتحج بيت الله، تصل الارحام، ما بتجيبش في سيره حد، ما بتكذبش، ما تشتغلش بالربا، تحلكش بصرك لوحده ماشيه ولا ده كله انت بتعمله بس مش هتساوي التراب اللي بيمشي عليه النبي صلى الله عليه وسلم. شوف النبي لما عائشه بتقول له حصان الرزان ابنة الصديق زوج النبي عليه الصلاة والسلام أم المؤمنين، بتقول له على مهلك ألم يغفر الله لك ما تقدم وما تأخر من ذنبك؟ فقال لها أفلا أكون عبدا شكورا. النبي أفلا أكون عبدا شكورا. النبي صلى الله عليه وسلم يصلي حتى تتفطر قدماه. ليه؟ خايف برضه من ربنا، معصوم، بيقول إلا أن يتغمدني الله برحمته. هيخش الجنة برحمة ربنا برضه، مش بعمله. ده النبي عشان يعلمنا إن إحنا نعمل ونرجوه تبارك وتعالى. طيب لو بلغت ذنوبك عنان السماء، علشان ما فيش حد ييأسك من رحمة الله، تقنط من رحمة الله، يقول لا ده أنا عملت عمايل، ده أنا أعلم واحد بنفسي، أنا أعلم واحد بنفسي، ده أنا هالك لا محال، النار لا محال. لا، رحمة ربنا واسعة كل شيء. النبي علشان يعلمنا بيقول لك من تفصيلات أهل العلم للتوبة النصوح أن تكون التوبة لله لا لشيء آخر، يعني الإخلاص. أن تكون التوبة لله. تقول لا توب من ده أنا ما فيش حاجة وحشة ما بعملها، ده أنا المنهيات ببتعد عنها والأوامر بفعلها، أتوب من توب وارجع إلى الله عز وجل. أصلك مش هتساوي حاجة.